ድሕሪ መርዓ ጓል ምን ለይኮነት ሰበይቲ መንያ ትበሃል ይበሃል። ሰላም ከመይ ቀኒኹም? ኣነ ሰላም እየ እግዚአብሔር ይመስገን። ሓፍትኩም ሱዛንያ እንኳዕ ድሓን መጻኹም ናብ ናይ ባዕለይ ዩቲዩብ ቻናል ኩላትኩም ድማ ሰፖርት ትገብሩኒ ሰብስክራይብ ትገብሩ ላይክ ትገብሩለይ ኮመንት ጽፉ ኩላትኩም ኣዝየ ለመስግን ኩሉ ጽቡቕ ተሓስቡለይ ንዓያ ሃምቲ ሰናይ ተሓስቡለይ ሰናይ ጽቡቕ ሰላም ድማ ወይወትኩም ይኹን እንዳወልኩ لما أنت ما نفتح زي ميتين أخو برنامج أو كبلكم كسكاو شعوجن برنامج هسكا حبيبنا نحلو سبسكرايبنا لايك مقبر أي ترسعهم ما تون عيا عبي حاجة زين عخون قد من ما يهفلوني من داولكم مالتيو لما أنت ما أبد حلفك فل كم تسرعهم مالتيو لغت على لو ما أنت ما أبد حلفك فل أبد تحت أتيهم ودي ما بالدسكريبشن قبل الخمية أتيهم كتسمعوا تخليهم مالتي شكريناتها نلو ما أنت ما كم تجرئوا لهم أو تعمل له بعويو حسب مقابلة تعمل تروحوا لي مالتينا سبيتي عقار ويدما قال براخي كل نجارات اللي تودعت تمثل مالت حدا خفت قبل أو حدا أو كتما أني راح حدا منتن كلكم نخيد نجاركم تحاسب أو كتما حدا تقبرني را مش عقار مالتي وده حريقن السوم بني بو نسهم بني دي أتأجمعنا بقدر نخمطو تهيوت أو قدر نخدنا دي البحال إنه بسنك تأجم بسنكي موت نايش درابيتهم نقدر وجم نخالي هيوتهم منامن قد يكونوا مالتيو إذن كم زنا حلوجن سبيتي عقار بزح نكرات ميسترا وش تحيزا يا موتنا يدي أكي طرفها أدي أبهم هم الموت السلام انتي مويتا من قتلوا ومنا من دول نجارات أبي وتها اتزعبي بسلا اتزعبي لخوادة تنقت نبعت بسلاسي حيزات تنبر مالتي كم دعينت أكون اندوسي كم يموتوا منامن نجزابير إلا لو وكاتخوينو لسمع كاسمعيت أو زفولت أسوي لفولت مالتي ويد ما أفتيوت نسوز نبر سوي لفولت زيادة مرته كفاءاته عرم طعمه كل جزء نوعات مخان ومنامن لفولت أسوي لفولت أنا استات نجرات حيزان كلاجن أبوأ بخلته بترجيريو حدا نيدي أموت عاولا نخيت النجر عطي ومالتيو كان أيدماني بنيدي أموت كأ كل جزء تساء مالتينا استات نجرات أوقار بدعمي كم تكفاءات وما تكفاء لي كنا كم تحايلو كم تبرت عنوت منامن كم تمرحس ودول خضا أو أبو تحكي بدعمي لسلوس بدعمي الحنقة بدعمي للرداء أتربي لك حذا خلصي لس معار نجر كألا ليزر ألا هنيات كتستوز كتنبأ منامن أي جبران of course السوء أي فلتي بهمي كم زموتت جن بحفش أجن أدياس للموتت تجن اشتات نجرات عينة سمعيت نخيس معاه بدعمي ترتمن في الجبران مالتيو كم يا مويتا منامن قل لفولت أنا قريلنا حز جن يو حما عند حد أجرنا كفو عند حد أحاسيونا ويدما نتسهل حما عند حد وعلنا خوينا من الوقت نشعيتو سكيت موسيلو سمعنا هوليو ملات يموت بهوتي حالو بزي قدس مالتيو بقى شتنا لهرمنا موسيلو سمعنا هوليو منامن وعلو حديرو جن يتحقي أي تفلت أنيلنا دكيسنا حدر يبلدان وعيل حديرو يتحقق جدا يدوت مالتيو من الوقت كلتي تهم سوات حما لقورو بهوت يكنوا يخوليهم أحد مويتهم أحد نورتهم كوني يخوليهم جن ولادو كوني خد ناتو بسلا بدعمي لتصلو ناتو عليت بدعمي لتصلو وعيل حديرو تحقي موتو أي ترفونيو نات نصون ولا تقفهم تلاقيمو بهوت لي لو يخونو ناتو زمرح نفتخم ونجرات لمرح نجرات نفتخم ونجر تنجنتها كو ميستر تناقرهم وي ملكت وي لخونا نجرجن بتعمي يلقرمكم أي سأنينا أقد أمهول نساوى العيان يرى السم هتان قول عيان تفلت إني ليوتو قدايكم وغير ومنامن كن وعلى حديرو النساء أبوأ ندي أهم نقطة لله بتعمى أسر قد تفلت يا بقولك عن الساخة عقيراتو إن حد زربازي أو يا خوينكي يودك خطف أكيلو أبوأ أكل اسكم فرح خيلو وعلى حديران النساء بقى قطع يعني تنقرت تنبي نحوا قتل الدخا اللشتولو ندي الجبر كيا خي أخلاق كاستولو ني من شو مخيدا حق خي بسنك خينا كون إحنا زرما كوينا نينا تبلا منامنا مغنياتو
እሳያ ሰበይቲ ባራኽያ ዝኩሉ ጉዳይ ገይራኒቶ ኣቦ ኣልዓሻ ስለዝኾነ ኢሉ ኩሉ ጉዳይ ገይሩኒና እስታት ነገራት ግን ሕጂ ናብ ሰንሽ በፂሑ ናብ ሰብኣያ በፂሑ ጎረቤት ናብ ምጥርጣር በፂሖም ድሕሪ ክንደይ ዓመት እዩ ድሕሪ 20 ገለን ዓመት ኢሉ ኮን ለቲ ጉዳይ ማለት እና 20 ገለን ዓመት ይርስዕ እዩ ማለት ኣይኮነን ዝኾነ ይኹን ነገር ሰብ በዲልና ዝኾነ ይኹን ሰብ ኣብ ልዕለና ዝኾነ ይኹን ነገር ኣቢሉና ንምንታይ ዘመናት ላይ ይወስድ ኣይርስዓን በቃ በሰላ ይርስዓን ሕድገት ክትገብር ትኽእል ይቅርታ ክትገብር ትኽእል ምስ ሰብ ንሱ ሓቢርካ ሓደ ማኣዲ ክትበልዕ ትኽእል እቲ ልገበረካ በሰላ ግን ይርስዕ ማለት ኣይኮነን ፍጹም በቃ ካብ ልብና ክንጉሕፎ ኣይንኽእልን ክንፍሕቆ ኣይንኽእልን እስካብ ዘለና ዕምረና ምሳና እዩ ዝዓቢ ምሳና እዩ ኩሉ ግዜ ዝነብር በቃ ሓድገት ገይሩልን ድየ ንዑ እኮ መተካእታ ገይሩ ክሒሱን እዩ ምናምን ዋላ ንበል እምበይ እሱ ነገር ግን ኣሎ ኩሉ ግዜ ይሕመናይ ንብል ኢና ግን በቲ ይቅርታ ስለንዕውልሎ ይኹን ዳሓን ሓሊፉ እንዲሞ ምናምን ኢልና ነፍስና ተኣሻሽና ስለንኸይድ ግን ያው ክንነብር ስለዘለና ብኡታት ነገራት ድማ ሸፋፊና እቲ ህይወትካ ይቕፅል ማለት ኢና በቲ በለ ግን ባራኺ ልገብሮ ማነው ይቅርታ ገብራ ልገብረሎ ብጣዕሚ ከቢድ ዘግናኝ ዝኾነ በቃ ሓቂ ሓደ ግዜ ኢዱ ሕማቅ ነገራት ምስተመራስሐ በቃ ኩሉ ግዜ ዝተመራስሐ ህይወት ንኽህልዎ ዝተመራስሐ ሕዚ ይነብር ማለት ኣይኮነን በቃ ተም ዘየድልይዎ ሰባት ዋላ የጥፋእዮም ተም ክነብሩ እናተገብኦም ህይወቶም ዋላ ይቐንፅሎም ናይ ብዙሕ ነገራት ሽግር ናይ ብዙሕ ነገራት መከራ ሸፊኖም ኣማኻኺሎም ኣስተኻኺሎም ኣበርቲዖም ምናምን ክኸዱ ልግብኡ ነበረት ሰባት ካብዚ ምድሪ ዋላ የጥፋእዮም በይ እሱ ከምኡ ብምጓሩ ሰላም ኣለ ማለት ኣይኮነን ከምኡ ብምጓሩ ቀሲኑ ይሓድር ኣለ ማለት ኣይኮነን ከምኡ ብምጓሩ ህይወት መስሪቱ ናብራ ሒዙ ወሊዱ ዘሚዱ ተመስገን እሶም ብምጥፍኦም ኣነ ሰላም ረኺበ ልብል ማለት ኣይኮነን ኮፍ ኢለ ይሓድርን ጋይስ ገብራት ኮፍ ኢለ ይሓድር ብጓሉ ኮፍ ኢለ ይሓድር ብወዱ ጥያቄ ኣደይ መንቀት ኢልዋ ዘብል ጥያቄ የሉ ብሰብኣይ ጓሉ ሕቶኒ የሉ ብውሽምኡ ሕቶኒ የትሉ በቲ ሓንቲ ውሽምኡ ሕቶኒ የትሉ እና ብናይ ባዕሉ ቅሳነት የብሉ ሕጂ ድማ ሓፍቱ መፅአን ኣብ ገዛ ከቢል ዝኾነ ንዓብ ተፈጢሩኒ እየ ማለት ኢና ሕማቅ ክንገብር ከለና ብኡ ልክዕ በረከት እዩ ዝጠፍእ ካብ ገዛና ሕማቅ ክንሓስብ ከለና ወይ ሕማቅ ክንገብር ከለና ወይ ሕማቅ ነገር ክንውዕል ከለና ብኡ ልክዕ ህውከት ዘይቅሳነት ዘይምርግጋዕ زي سلامي ناب جزانا أتو وشاي إلى أتو شاي زوت منامنا حما كنقبر كلنا بقولك إحنا نخاصورة ونجارات إحنا زي نخاصورة ونجارات إحنا أو هوتنا موت الشير كوينو زبرزلنا زبلاش ولنا نجارات كم زبزح فريقنا كحما نجارات تقوتينا بينس بيننا من بارك لما دلنا اللي حسب بقى كم نجلت في يوم من بارح عشان كم نقول بيننا مخان نتن بيننا ينخونينا نقول نجارات كتيلنا نتن بيننا نخون زقطنا نجار كتيلنا كل هوت بقى نيو علنا هوت كن مسرت لنا اللي حسب بعلنا هم جرنا كنترول جرنا هوتنا كنينا كم جرنا بعلنا حجوس دستا سحق بعلنا خنا منجني إننا نوعلنا خشير كنجبرني إننا كم جرنا دستني هتكون كوني إننا هم جرنا كم ما داني كم حما أنا جرحت بسلاي كنوت إني إننا لبل حسب معلنا كنا منجني إننا تخوم عينة الجدب الجبرنا لما نعون كن قتلوني إننا إلى حسب نتحدث قتل كتحدث أي فري جبرات نتحدث قتلو تحدث إحنا حنقول تحدث قتلو تحدث الحجي نقولهم قتلوا عين منني أو عركنا قالوا مالتي كعركنا قالوا نمني خطف تايخ قبل مترشو زاوير وانو مالتينا سلزي حد نجارات حد وساني تكون وسن كلنا كنقبر كلنا لمتو سعبين لمتو شجر لمتو مكرا كبيس للخانة كاكم نجارات تقطينا وندوا سبات كنكون كنت عراد لنا يلي الحس ما تجي تلاها خاف نديو أي كلني أي متأننيو سلالبلكاي ترفكا وينتني يكوننجن بقولك عجن تي كستاتي فلادس للخانة نعو قدر الجورو لنجارات كنفترني إننا اللي الحس كم أنا مالتينا سلزي أوقات على خفال أسنش كل نجار ديك سمع مهنياتو ني عقار نسويه تخاوي لما أنا حافتي من كاديو على فالف كاديو أقابات إركاديو أدي كميلا كم زموتتن سلديت فلت حقن ويدما زخونة شفنتني نجار سلالله أستاذ نجارات كم يكمل خانة
ንገረኒ ልብል ሓሳብ ሼር ገይርዎኒ እና ስለዚ ኣብ ቀጻሊ ንዕቋር ክትነግሮ ድያ ኣይ ክትነግሮን እያ ሰንሽ ክፈልጥ ድዩ ክፈልጥ እዩ ድዩ ገብራት ኣብ ደቁ ዘለዎ ምትእኽኻብ ወይ ድማ ንደቁ ዘለዎ ነገራት ከመይ ገይሩ እዩ ክእክቦ ምክንያቱ ብዘርሐቆም ቁፅሪ ብዝፀረፎም ብዝወቅዖም ቁፅሪ ከምዚ ኣብ ተምኔት ትሪእዎ ዘለኹም ክሳዳና ምሕናቅ ጓል እዩ በፂሕና ኣብ ቀጻሊ ግን ሂወታ ድዩ ከጥፍኣ ክሓንቃ ድዩ ካብ ገዛእ ድዩ ካብ ገዝኡ ድዩ ክሰጋ ከመይ ይኽብል ወይስ ዓና ሓዳር ድዩ ከይዱ ክጥቕለል እንታይ ክገብር ልብል ሓሳብ ኣብ ቀጻሊ ክፋል ሒዘልኩም ክመጽ እየ ክሳብ ሽዑ ግን ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓለም ሰላም ንህዝብና ዘንይ ዕግርግር እግዚአብሔር ኣምላክ ናብ ሰላም ይቀይረልና እንዳበልኩ ሰሰናይ ንዓኹም